السلام عليكم احبتي في الله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه صيفية خفيفة ظريفة ما تشدكمش بزاف. Bon, les ingrédients: فيها دنجال، شوية تاع la viande hachée وشوية تاع الروز. كرهنا من هذاك الدنجال المقلي اللي يرفد لكم عرام تاع الزيت. هيا نروحوا نشوفوا الوصفة مع بعض. هنايا في مقلة كنت درت شوية تاع الزيت وقطعت شوية تاع البصله en petits dés، نقلوهم شوية ومن بعد نزيدو كمية صغيرة تاع la viande hachée للبنه، عندنا واحد 250 غرام. نقلوهم مع بعض ونزيد لهم هنايا زوج فصوص تاع الثوم râpés ولا ديرهم في هذه السكرفاج، نقلوهم مع بعض ونروحوا les épices. هنايا les épices غادي نملحو شوية تاع الملح، نزيدو شوية تاع الحرور وشوية قرفه غبرة، voilà، ونقصوا الغاز شيرات باش ما ينحرقولناش les épices. وهنايا شوية تاع الفلفله حمراء وشوية تاع الكمون، هادو هما les épices. شوية تاع la tomate concentrée ونقلو en même temps هادوك les épices مع الكفتة et tout. من بعد نديرو هنايا la tomate frais ولا انا عندي هادي congelée، لا عندك frais ديري حبه رابيها، شوية تاع المعدنوس وزوج ورقات تاع نعناع الشيرات تقطعوهم صغار صغار وديروهم، يعطوكم بنه شابه بزاف. هنا نمرقو بزوج كيسان تاع الماء. En même temps الدنجال كنت نقيته، قشرته ودرته في الماء والملح ومن بعد عصرته وحطيته هنايا في la sauce. نقطعوه، قطعوه كيما تبغوا وستفوه في هذيك المقله تاعكم. ماذا بكم مقلة تكون كبيرة parce que غادي نديرو الروز، والروز كيما شفتوا يكبر le volume تاعه. Bon، الروز هنايا راني مشمخاته في الماء ونخليه غير شوية في الماء باش تروح له هذيك la maïzena تاعه، ما يتعجلكمش. من بعد نقلعه من الماء ونزيده هنايا فوق الدنجال كيما غادي تشوفوا معايا. Bon، درنا زوج كيسان تاع الماء، نديرو كاس الا ربع تاع الروز، روز بسماتي parce que ما يشربش الماء بزاف. كاس الا ربع تاع الروز كنت قلت لكم غسلته، نديره هنايا فوق الدنجال ونغطي عليهم، نخلوهم يغلو واحد 5 minutes ومن بعد نقصوا الغاز في حده ونخلو هذاك الروز يشرب هذيك la sauce هو والدنجال ويطيبوا مع بعض. وهذه هي كانت النتيجه، البنه ما نحكي لكمش خرافية. نتمنى تجربوه وتردوا لي في التعليقات كي جاكم وان شاء الله يعجبكم. السلام عليكم وتهلوا في رواحكم والى فيديو اخر ووصفه اخرى ان شاء الله.